السلام عليكم مشاهدينا الكرام، نضرب لكم موعد مهم جدا في قناة تندوف كوم مع سلسلة من الحلقات مع جندي مغربي أسير سابق في سجون الجزائر والبوليساريو. غادي يحكي لنا على أمور من الخابية من الداخل، على حقائق ومعطيات ما سبقناش سمعناها. غادي يجاوبنا على واحد المجموعة من الأسئلة اللي كنطرحوها على الجنود الأسرى، كيفاش تتم الاعتقال ديالهم، كيفاش ظروف الاعتقال، كيفاش تعاملوا معاهم، كيفاش كانت الحياة ديالهم، كيفاش كانت، واش كان تعذيب ولا ما كانش، كيفاش كان التعامل معاهم الجزائريين والبوليساريو، شكون اللي كان مكلف بهم، كيفاش كانت الصحة ديالهم، دور المنظمات الدولية، واحد المجموعة من مجموعة حقائق بطريقة حصرية ما سبق لكم سمعتوها مع جندي مغربي أصيل، وطني أصيل، أسير سابق في معتقلات الجزائر والبوليساريو.